السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله اليوم باذن الله عندنا مباراة النصر ضد الوحدة. قبل ما نبدا لا تنسون تضيفوني تحت في حسابات الوصف. فارس عوض، رونالدو، مكة. ان شاء الله واضح ال super hat-trick، بس اليوم عبد القدوس مو موجود يا شباب. باخش وين؟ ايه؟ احسب خفت يا عيال، ما ادري ليه. لا، نهدى نهدى يا شباب. شو رونالدو فصل على بخشوين، خاف بخشوين. ايه يا عبد القدوس، وينك يا عبد القدوس؟ يا احلى يا لون يا جديد. عاد ابيض واسود. اليوم بتغير كاسترو تلس. يوه يا تلس تمبري يسوونه اول 3 دقائق، احس بدري مره. لا يا فتيلي يا شيخ، عمري عليك يا العمري. غريبة براشة اليكس زي هذه. تلس ما ينبرش الا اذا كان ضامن مرة الكورة. تونا بداية المباراة، ما يحتاج تنبرش. صح ان الوحدة نتائجها مو مرة، لكن اتكلم عن نفسي، انا استمتع بدونس مدرب الوحدة. سلمو روقنا اليوم، فجأة تلقى مهاجم، مدافع، وسط، كل مكان. كأول 5 دقائق مباراة صعبة صعبة مرة. شوفوا انتشار الوحدة، احس انهم اكثر مننا في الملعب. بدينا يا شباب، بدينا بنسلم، بدينا 1-2 حقهم. الله يستر يا وش ذي يا كابتن؟ الله يستر يا عيال، ذا صامل ما هو ما طاح. خلاص طح، طحت قبل شوي. شكرا يا رنال. ما ادري ليش كاول 7 دقائق احس ان الوحده هو اللي يبغى الفوز اكثر مننا. لا لا يا سعيد، الا اوفراتك، الا اوفراتك هذه حلوه حلوه. احس عنده اوفرات الحين سعيد، ما عنده شيء، ما عنده ال out. بس انه متحدث ترى، صدمني في الاعلام والله، يتكلم صح. كاسترو كل اطقمه X small، ليش يا كاسترو؟ خذ X small. طيب يا اخي، تصدقون الوحده عنده عناصر ثقيله في الملعب، يقالوا انسلمو، فيصل فجر، عندهم المدافع اتوقع المغربي محمدي، والله عناصر ثقيله مره. ادري انه يقالوا مو بزي اول، بس يظل يقالوا. يعني النسر النيجيري، نسيت يا شباب. تلس شوت فاولات، مين بيشوت يا شباب؟ مستحيل اول فاول يخلي رونالدو، مستحيل. العاده هو اللي يشوت اول فاول، بس تلسكا هو اللي مسبب الفاول. هل ممكن نظام اول كل شيء يا نصرنا، ولا تلس يلخم العالم يشوت؟ يا شباب، والله يعين المحمدي يا عيال. حلوه، الله الله، يعني وش الهدف؟ وش الهدف الحلو؟ وش الهدف الروعه؟ يا ساتر يا تلس، والله ما توقعت يشوتها. تدرون انا انصدمت ليه؟ محمد يوقف فجأة، وقف، انا حسبتها راحت بعيد برا. يا نصرنا، كل فريقنا شفتوه فاولات يا شباب. ترى محمد راح يسار ثم انعلق. يا عمري يا نصرنا، يا تلس يا اسطوره. شوف شوف شوف، راح يسار، لا كورة يمين راحت. شوفوا شوفوا التصوير يا عيال، ما توقعت تلس صراحة يشوتها ولا يمكن 5 6%. يا عيال والله خدعة ذي رهيبة مرة. خل 16 لاعب عند الفاول، الحارس ما يدري مين يشوت. حلو ذا الموسم يا عيال، كم سجلنا فاول؟ مره كثير. علنا ما لنا ولا هجمه الى الان، بس بهجمه واحده سجلنا. انا توقعت رونالدو ما يتنازل عن اول فاول، بس تبون الصدق لا تلومون محمدي، ثلاثه قدامه ما يدري هو اي واحد يشوت. صدقون الحكم نفس لون فريقنا. يا حكم غير طقمك. رونالدو فاول، فاول ثاني. اي نبغى نسجل فاول ثاني. تلس اول هدف له معنى ولا؟ على ما اعتقد توني استوعب الموضوع، ولا قد سجلت يا تلس. صح تذكرت، رونالدو ترى اذا غاب مباراة ما يدخل بالفورمة على طول، لازم يبي له مباراة مباراتين. يا اخي في لاعب والله له فترة المستوى مش ولا بد، يعني okay تكتيكيا فارق معنا ويرجع ويغطي، اللي هو مين؟ اسد ترينجا. تذكرون قبل التوقف كان مراوغات يروح ويكمل كل مباراة 16 الى 15 مراوغة، الحين مدري ايش صار فيه، كمية فرص تجي من جهته. الان اسد ترينجا هادي شوي. يلا يا اسد، انهض يا اسد. انا ادري ان ماني معطينا توازن الفريق ويرجع يغطي مع الظهير، بس اتكلم هجوميا ماني اول كان يعني ارجع يا اسد ترينجا. يا اخي طقم الحكم يا عيال والله نفس فريقنا. تخيل يدخل الحين صليهم، كمية 1-2 مع الحكم لا نهائية. 20 دقيقة غريبة مرة، ما فيها ذيك الهجمات مرة. تالي نبغى فاول ثاني يا تالي. سامي سامي، حلوة حلوة حلوة. لا لا يا محمدي، حلوة حلوة يا سامي سترينجا. وينك يا عبد القدوس؟ مع ان نطة محمد يحسنها غريبة، هل ما توقعها؟ بس حلو والله ال over من سامي. حتى الرأسية، حتى الرأسية، شوفوا نطة محمدي غريبة، ما نط بدري، علق، شوف علق. احلى تعليق يا محمدي. تلس، لا لا ما تسويها من الزاوية هدف، لا يا تلس لا. صدقوا اني منه سويتها، حطها في الباب كأنها حلوة. كان يا تلس ليش ما حطها في الباب؟ بروزوفيتش 6 ترى يستمتع، يروق في المباراة، حتى تشوفونه ما يعصب ترى. وانتم بتقولون ليش صاير نفسية؟ تلعبون 8 وما تبون يصير نفسية. كأنها خطرة ذي. يا ساتر يا ساتر، شيكتوا على الرفعة، شوفوا كيف لفت يا صاحبي، روقنا. الحمد لله انها عدت يا اخي. اللهم لك الحمد انه جاء الفاول، اللهم لك الحمد. يا شباب لا تعطونهم زاويه ابدا. شوف بروزوفيتش الضغط، يضغط الحاله بروزوفيتش، فصل عصب على اخوياه. هذه فيها تنفيسه نص ساعه، بناء من الخلف وضغط من لعيبه الوحده. يا تمويه يا بروزوفيتش، لعبنا طويل، بيعصب كاسترو الحين. الوحده مو خلينا نلعب كوره على طول، ضغط عالي. 25 دقيقه. مش مطمئنة ابد. اصلا من اول 5 دقائق واضح، ما ادري ليه احس غلط نلعب استحواذ، لازم نلعب مباشر، لان الوحدة جالس يلعب ضغط عالي الان، يبي لها باص باصين طويل خلاص ننهي المباراه. اسمعني اسمعني يا كاسترو، لأن شوفوا شوفوا دفاع الوحدة وين واصل يا عيال. المفروض الان نستدرج الوحده، طيب اول ما نستدرجهم طويل حبه خلاص انفراده. صار على الاستدراج يا شباب؟ طولتوا خطتي. طيب انتم ادرى، تيك تاكا وفلا كيفكم؟ تيك تاكا ترى لا نهائيه. استمتع. فاول يا شباب، هدف. طيب مين بيشوت الحين؟ صدقون اول ما جاء الفاول رونالدو لف راسه ورا يشيك هل هي بعيدة ولا مو بعيده. اتوقع رونالدو هو اللي بيشوت الفاول. فاولين ويخلي الشباب يشوتون كذا كثير يا اسطورة ولا؟ اشوف تلس جاء مرة ثانيه، تلقى رونالدو الله يغثك يا شيخ ولا ليش تسجل؟ بس فريق يا شباب، اتوقع ما ادري والله، اي واحد بيشوت بكيفه. بس تذكروا يوم تاليسكا نفس الفكرة كانت، الاولى شاتها تاليسكا، الثاني رونالدو هدف. رونالدو ما يسجل الا كذا. يلا مين بيشوت يا شباب؟ نفرح ولا لا؟ رونالدو رونالدو، الله عليك، حلوة حلوه. فالينها لعبتنا كلها في زاوية المحمدي. سووا فله يا شباب. عندنا مباراة ما فيها هجمات كثيرة، بس ما ادري ليش احس اني مستمتع يا اخي. ما كانه غلط اللعب وتافيو ورا، يعني يرجع يساند دفاعيا بالشكل هذا. تدرون ليه؟ احس اننا جالسين نخسر الان قدام بالحلول والافكار الهجومية. خلاص يا كاسرو غير خطه. انا صراحة كنت ودي نجرب ذا الخطة، بس الان لا لا لا، خلينا نغير شوي. كنا بقادرين نطلع كورة من ورا، الصدق كتمنا الوحده. كم لنا فرصة في المباراة؟ اتوقع ما لنا ولا فرصة ترى حقيقيه، يمكن بس حقت ماني والهدف بس. فاول رونالدو. ادري ان الوحدة ما لها فرص كثير، بس ما ادري ليش احس انه واقف في الملعب افضل مننا. شوف الوحدة وين واصل. اسلموا تلعب معنا انت، خلاص ارجع شوي. تدرون يمكن اول مرة اشوف فريقنا بالشكل هذا، او يمكن ثاني مرة ما شفت فريقنا كذا مستحوذ ويهاجم روقين. شهري الا صارت في الدقيقة 10 يا اخي. اتكلم كمجمل المباراة، يعني النصر ما عودنا زي كذا. اسطورة يشوت حلوه. ايش يا سامي؟ ايش control؟ شوف هو حلو ال assist مرة، والله مو بحلو يا رونالدو. روزفيتش رؤية حلوة، الله عليك، شكرا الارتقاء يا شيخ، والله ارتقاء خرافي مرة. يا ساتر يا جرينتا، اشتقنا لجرينتا يا كابتن. اوه ذي ارتقاء ما شاء الله، لا اله الا الله، قسم بالله ركوب طيران طيران. ولا ال over من بروزوفيتش، رؤية كذا بس على القائم الاخير خلاص. يا اخي سبحان الله، كرة القدم يا عيال هذه غريبة غريبة عجيبة، اقسم بالله غريبة. قبل كم يوم ما كنا نبيه، شوف الان شيء مختلف مرة. العمري شوف شوف الركوب ترى جاي من بعيد يا عيال. يوه يا الركوب يا العمري يا اخي، الاهداف هذه يا اخي من الزمن الجميل. والعمري ترى محتاج الهدف هذا مرة مرة، يتوج مجهوده بالهدف ذا. مباراة اليوم سجلوا كلهم مدافعين، اليوم يا مهاجمين راحة راحة. سلموا يا دب، حرام عليك يا اخي. شوفوا الرؤية عند بروزوفيتش هذه رايق يا اخي، رهيب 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 الهدف. ترى العمري هذه من اول ترى ارتقاء مرة ما شاء الله عالي. لازم اليوم ماني ياخذ كرت عشان يغيب المباراة الجاية. خوفتك ضد الخدود ياخذ كرت ويتوقف ضد الهلال. اصفر اصفر يا سترنجا، مو بتاخذ احمر سطر لك لاعب، لا روق. يا الله يا الله يا الله سامي يا اخي، سامي عنده مشكلة اللمسة الاخيرة، باص بروزوفيتش والحركات، حرام يا سامي يا اخي. كاسرو يعجبني مرة مرة، حماسي مع الفريق، يحمس يحفز يهاوش، داخل جو مع الفريق. حلوة، شفتوا تو سامي والان بروزوفيتش والفرق. رونالدو رونالدو، لا ما كنا ندف يا شباب. صداع صداع جاء الرجال، الله يستر عليك. صعرور الحين بتجيه. والله السلام رونالدو كان حلو مرة. وش صار؟ وش سوى؟ يا ساتر يا عيال، الله يستر يا عيال، الله يستر عليه. لا تروح معلومات كرة القدم يا رونالدو. تخيلوا كذا رونالدو ينسى معلومات كرة القدم، خلاص ما يعرف هل تصير ولا ما تصير، سخن معلومات كرة القدم. لا هي موهبة موهبة كرة القدم. امشي لا تنسى يا رونالدو انت، بس امورنا تمام. صدقوني قالوا يمكن ما مسك الكورة اللي يمكن مرتين او ثلاث مرات بس في الشوط. هلا رونالدو، اسطورة اسطورة. لا يا شيخ، هذه موسم راح جت هدف، حطها في الزاوية ذي وجت هدف. باص خرافي من تاليسكا، صدق ما توقعته بيلعب الباص. شوفوا استلامه حتى رونالدو حلو يا اخي، احس شوتها غريبة مرة، شكل رونالدو ضغط مربع بالغلط. شو وضعك يا اسطورة؟ في هجمة يعني في هجمة. والله عليك يا مخرج يا مخرج، ما شفنا الهدف يا اخي. السي ما شوف السي بس نشوفه، ما شفنا الهدف يا مخرج. يا المخرج ذا زاحف، لا هدف الهلال ولا هدفنا يا مخرج. انت معنا ولا انت معنا؟ والله حرام على هدف الاسطورة ما شفناه. وش فيه مسك راسه رونالدو؟ شكله صدع يا عيال. وش صار؟ الطاير يعني يطول هدف. يا النهاية الاسطورة يا. سبحان الله، قبلها اجتهد وتعب يا عيال ولا سجلها. هذه ما يدري عن الكرة بس سجلها. الصدق، تبون الصدق، اتمون المخرج صراحة. دلوخ لعبة الوحدة. بس رونالدو ليش مسك راسه؟ رونالدو لا يكون حق الشوط الاول صداع استمر معه. بس الحمد لله يا شباب ما نسى معلومات كرة القدم. وصح، بداية المباراة رونالدو يتهاوش مع بخشوين، اعطاه الكرة. سوي قوي. يلا نبغى هدف الان رونالدو، لكن مخرج خليك موجود معنا. حلو حلو الهجمة، المفروض واحد يدخل عمقي، ورونالدو ولا ماني. ركنه، لا يا تالي. الصدق هي فكرتها حلوة كانت، بس التنفيذ يا تالي. وتم واطين اصبعه، اكيد اصبع لفه شوي يمين. هنا المفروض رونالدو يدخل عمق وخلاص يخلي سترينجا وراه. واعلمك انا يا الاسطوره، بس يعني كلك نسيت معلومات كره قدم. زمان عند الفوز اللي 4 و5 في الاول بارك، ترى ما نفوز نتائج كبيره، ممكن مرة بس ضد الشباب، باقي نتائج كبيرة ترى كلها خارج ارضنا. تريس over، هدف هدف. مين سجله؟ هم اللي سجلوه يا عيال. وش الفلة، سعة الصدر يقطع عمره وناسه. ترى رونالدو وخر وتاليسكا وخر، اللاعب الوحدة كملها. الله يسعدكم يا الوحده. شوف رونالدو يقول وخرت، ليش ما احتفلت يا رونالدو زي كاس العالم؟ خش في عيونهم يا الاسطوره. ممكن تاليسكا هو اللي سجلها. مين اللي سجل يا شباب؟ شكله تاليسكا يا عيال. اصلا ال over نص الهدف. رونالدو مسكين، الحين offside يا عيال. تقول تاليسكا اللي سجلها بالركبه، بس ان شاء الله مو offside. عمر يا تاليسكا، وش النهاية تاليسكا يا اسطوره. هدف في كمية سلكان، ولا قاصدها يا عيال تاليسكا، شكله قاصدها. شوفوا شوفوا تاليسكا، شوفوا تاليسكا، شوفوا ولا حرك الفخذ الايسر. يا اخي انا اكتشفت رونالدو عنده ادمان تسللات. رونالدو هل لمسها؟ طيب ما لمسها رونالدو. طيب واتوقع ما اثر على الهجمه. okay موجود بس ما اثر. شوفوا رونالدو هو متسلل، بس هل اثر على الهجمة؟ شوفوا اسلام هوساوي هو اللي دخل بالكوره، ما اتوقع رونالدو شارك. يعني ما ادري، احس انه ما اثر بشكل كبير مرة على الهجمة. يا رونالدو يا اخي كروشته مع الحكام، تراك توقعوني يلغيها عشان اشارك؟ مع انه يا اخي ما ادري، احس انه ما شارك مرة يا اخي، لان تاليسكا هو اللي كان موجود. لا تلغي يا كابتن، مع انه الصدق ما تفرق يعني الغاه ولا ما الغاه. شي مستعجل مرة يعني، سريع الحكم. تلعب ظهير معنا؟ اوه يا حكم، ما تلعب معنا ظهير، خلاص وخر. بس بالله هذا هدف يا شباب، هذا هدف نحتفل فيه، هدف سلك ولا يمت للنصر باي صله. النصر فريقنا ما يسجل هدف تيكي تاكا ولا فاولات ولا اشياء خرافية مره. الحمد لله انه محسبه، الحمد لله. تسلل شيء بسيط مره. شوفوا شوفوا عيال، شو الآلية؟ ما ادري، احس انها على الخط كلهم ولا. شفتوا الباص من نواف باليسار بالقدم الضعيفة؟ ترى مرة خطيرة. هذا يبين لك نواف ترى ما شاء الله عنده ثقة في نفسه مرة خرافية. والآن نصر كاسرو فعل خاصية الاستحواذ. يلا بس تاخذونها يا الوحدة. رونالدو تراني زعلان عليك مرة مرة، 70 دقيقة ما شفنا مراوح منك، معقولة يا كرة القدم؟ زمان ما قلت كرة القدم. حلو يا عبد الاله، control احلى. ايه سواها سواها يا عيال سواها. هدف؟ لا يا شيخ، وش سويته؟ احلى من هدف يا الاسطوره. ايش توني قايل له يا عيال؟ هل رونالدو يسمعني؟ تصدقون غمقوا الشاشة. رجع تباين يا كابتن. بدا يرفع، بدا يا عيال المخرج ذا زاحف، يطفي النور، يعلي النور، يسحب على الاهداف. ترى التباين متحسن من مباراة الاتحاد، انا ملاحظ الشيء ذا. شوفوا الان الاضاءة مرة صارت قوية. المخرج خف الاضاءة شوي. المخرج شكله نايم ولا يتحكم عن بعد. شو وضعك يا مخرج؟ انا انتقدهم الحين، وصل البث باخذها منهم، لا يفصلون علي بس يعطوني copyright. نمزح معكم يا قناة الناقله، الصدق شيهم شيهم. طيب اذا ما جابك الهدف عادي يا اخي، كذا طبيعي طبيعي. يلا يا ماني، يلا يا ماني، يا حلوة ذي ماني، حلوة. مش كيف جابها المحمدي؟ والله ذي صدات نوير. إيه يا ماني، هذه انطلاقاتك، هذه حركاتك، والله استقتلها. اعطاه مراوح سريع وكلس سعيد مولد. شوف شو مراوح حقته، ياه احلى من الاسطورة. اي انتم الاسطورة نفس المراوح، نفس المراوح. الثانية الثانية اللي حلوة، بس تصدي منير والله حلو يا اخوي. تافيو يا بذر يا عيال، بذر بذر بكل مكان يا عيال. اعطوه تافيو، اعطوه، ليش ما اعطيته تافيو يا عيال؟ خيالي خيالي الضغط عنده تافيو. كورة كانت ميتة شبه ميتة، كيف خذاها وسوى صنع فرصة لنا. حلوة حلوة حلوة. غريب ليش يا غريب؟ الله لا لا يا تافيو يا اخي، ما في حظ المسكين. رايقة سترنجا، لا يا شيخ والله مسكين وتافيو. تيكي تاكا خفيفة لطيفة، بس غريب غريب ليش عرضها كذا بسرعة ولا شاف اصلا. ثانية طيب تافيو، انا ماني براضي الا 4 يا نصر، كيفكم؟ العلم ترى يعرف يرفع، ذكروني يلعب ظهير. تمزيع ما في الا تمزيع. حلو ما عليه ما عليه. ذكرت مباراة التعاون الموسم راح، والله كانت شينة مرة عندهم ذاك المغرب يضرب. لا لا، clean sheet، clean sheet يا شباب. انسلموا يا بزر، ليش يا انسلموا؟ اقول ريمونتادا، ريمونتادا، روقونا يا وحده. طيب clean sheet والله كان حلو مرة لنا. ايه offside، offside، انسلموا ولا مو هنا؟ كيف الحالة كذا؟ العميد انسلموا، نسيت ايامك معنا يا انسلموا، نسيت يوم نجيبك بزليارات. حلوه، راح راح غريب، راح غريب، انقشها يا غريب، انقشها، انقشها غريب. ليش يا غريب؟ ليش ما نقشها يا اخي؟ ذكي قد سواها غريب. محمد لو ما صد الشوط الثاني يمكن تكون 4 و5 و6. تضيع فرص، وش يصير؟ كرة القدم شو تقول؟ شو تقول كرة القدم؟ ما قالت شيء صح. شوفوا غريب هنا، احس كان يقدر ينقشها. طيب طاح حتى الحارس، تصدقون طيحة الحارس ساعدته، او يمكن يسحب الحارس في افكار. انا مروق هنا واتفلسف، غريب متقروش في الانفراده، بس هو لاعب يا اخي. يعني ما ادري يا سعيد، يبدل كورة عشان يرمي out. دقيقة كم؟ 95. سعيد مولد بيجي يرفع. يا اخي خلاص انتهت، انتهت المباراة. شوفوا ما تسوى، ما تسوى ابدا، ضيعوا وقت اصلا. وسعيد يبدل كورة المرة الثانية. والله عليك يا غريب، والله حلوة على الرايق. قنام اغلط يا اخي، حرام عليك، وش الباص يا غريب؟ بس انت انتهت. شوفوا رونالدو يطلبها، رونالدو يطلبها. غريب، غريب، الله عليك يا غريب، الله. شي ما احتفل يا عيال غريب؟ احتفل انت، احتفل يا عيال. شكله تعبان، صرفها انه ما يبغى يحتفل، وهو النفس عنده خلص، ولا وده يحتفل يروح الزاوية يستانس. بس حلو، حلو من نواف العقيدي. شوف صح صح، المهارة يا عيال، الحركة الحلوة. الباص كان ضعيف مرة. الحين offside مسكين، ما الغنام ما له دخل، ما دخل هو. رونالدو كان، شوفوا شوف تحرك رونالدو، شوفوا الانهاء. سعيد صدقون هو اللي ساعدنا في الهدف. الحكم شكله بيلغي الهدف، لا حول ولا قوة الا بالله. غثيتنا انت، يخمس بعد. مشكلة، تدري المشكلة؟ انه كل ما يروح الفار يروح ب sprint مرة عالي، ليه ما ادري. طيب وال sprint حق غريب والحركة حقته، وراح قدام ثم رجع، اخي حرام عليك يا اخي. طيب انتهت المباراة، والف الف مبروك الفوز. قريت احصائية بعد المباراة، الصدق ضيقت صدري. تدرون كم الغى لنا هدف ذا الموسم؟ 19 هدف، مرة كثير. سترينج المسكين الحالة 18 هدف. شوفون اخر المباريات مو زي البدايه، كل ما يحتفل يتحطم، كل ما يحتفل يتحطم، خلاص معنويا تدمر سترينجا. يبقى السؤال مع كل فترة توقف، كيف نتحمل بدون النصر؟ كيف يا ناس؟ يعطيكم العافية على المشاهده، اذا عجبك المقطع لا تنسى ال like والاشتراك. في امان الله.